محمد، مؤخرا عدت من الجزائر. نعم. وكان في هناك حادثة لطيفة جدا صارت معك، توجهت لك طفلة جزائرية وأعطتك حصالي. والله أنت متابعني منيح عليك. يعني من أصعب المواقف اللي شفتها في حياتي، يعني قديش إنه كنت يعني جالس بالأوتيل، فإجت ست كبيرة. شوف يعني هلا مش بدي امدح، قديش يعني بدي احكي هالموقف وبدي احكي عن شعب الجزائر اذا بتسمح لي. قديش شعب عظيم وشعب، صدقني انه انا في بعض لحظات يعني حسيت انهم فلسطينية، بلد المليون ونصف شهيد. يعني حسيت انهم يعني بحبونا يا اخي محبة، صدقني والله وبدون مجاملة بحبونا محبة. يعني انا المكان صدقني من يوم ما بلشت يعني انشهرت وبلشت اتحرك على دول عربية وهيك بالعالم، البلد اللي ما بدي احكي بصراحة مش تحيز او شيء، بس البلد اللي بكيت فيه الجزائر، كان الجزائر، من كتر ما حسيت هالمحبه اللي عندهم يا اخي والله العظيم شيء يعني بحرك الحجر. انه محبتهم لنا. اجت ست كبيرة اجتني على الاوتيل وجايبه معاها بنتها صغيرة عمرها 8 سنوات، بتقول لي بنتي إلها من اول ما انت اجيت على البلد على الجزائر، قالت لي وبنتي بتبكي ما بدها توقف بكى، قالت لي بدي اشوف محمد عساف. تخيل شو القصة، يعني الموضوع انه هي مش بدها تشوفني، في هدف. شوف العظمة في بنت عمرها 8 سنوات. اجت البنت جايبه حصلتها هيك صغيرة وفيها فلوس، فجاي بتبكي البنت انه بدها تعطيني الحصاله هاي اللي فيها الفلوس، بتقول لي هدول اعطيهم لاطفال غزة. يا الله. واو. يعني فموقف يعني والله العظيم يا جماعة في حياتي، يعني انا شخصيا ما حصل معي موقف زي هيك. يعني انا يعني حسيت حالي، صدقني والله حسيت حالي صغير قدامها بمعنى الكلمة، وما ما بجامل، انه بنت، انه شوف هالثقافه، بنت عمرها 8 سنوات جايبه حصاله فلوس، يعني قديش بدها تكون حاطه فيهن حرام، قاعد بتقول لي اعطي هدول لاطفال غزة. هي ثقافة شعب. فانه فما بالك اذا هيك الاطفال. صحيح. فما بالك بالناس اللي بيشوفونا. والكل بيسلم علي كان في الجزائر وبيبكي، عم بيحكوا لي انه في فلسطين وفلسطين، وقديش المحبة اللي حسيتها من هالشعب العظيم. حلو. عم بيحكوا لي بما انه هيك الوقت بلش هيك شوي يداهمنا في.